اهلا وسهلا البنات، كيف دايرين؟ يا رب كامل تكونوا بالف خير وبصحه وسلامه وسعادة وكاع داكشي اللي كنتمناو نتوما كل من عز عليكم. اليوم ان شاء الله غنديروا مع بعضياتنا دجاج بالبطاطا في الفران بواحد الطريقة وبواحد البهارات اللي تخلي الاكلة ديالتك تجي واعرة والناس كاملين يستغربوا من الطعم ديالها، مع انها سهلة وكلشي كيديرها، ولكن ماشي كلشي كيدير هاد المقادير اللي انا غادي نعطيكم. هنا البنات عندنا الدجاج وعندنا البصله وعندنا البطاطا كيف ما كتشوفوا، زدنا عليهم la moutarde. La moutarde كيعطي للدجاج واحد اللذة خطيرة واعرة بزاف. واحد المعلقة ديال la moutarde وديريها مع يعني البصله والدجاج والبطاطا، ونزيدوا عليهم البنات الصلصه ديال الباربيكيو اولا الصلصه ديال الكيتشوب، بجوجهم فحال فحال، كاع غادي يعطيوك واحد اللذة وغيعطيوك مذاق زوين. هنايا عندنا خواتاتي البزار، الكركم اولا الخرقوم، عندنا التحميره وعندنا شوية ديال الكمون وعندنا كذلك ومثال شوية ديال السكنجبير ورشيشه ديال الملح. نديرو بحساب الملحة انها كاينه في la moutarde وكاينه حتى في الصوص ديال الباربيكيو اللي هو la sauce ديال الشوا. وما نساوش اخواتاتي حتى الثومه، انا وريتها لكم، الثومه مقطعه دويورات صغار اولا محكوكه اولا المهم كيف ما كانت عندك الثومه. بغيتي ديري حتى شوية ديال الثومه بودره، البصله بودره، حتى هما كيجيو زوينين وكيجيو بنان وكيعطيو واحد اللذة غزاله لا للدجاج لا بالنسبة la sauce اللي كيبقى عندك، la sauce اولا في المذاق في البطاطا كيجي واعرة زوينة بزاف. جربوها على حسابي. بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش مع الطياب، هاد الوصفة سهلة وبسيطة وكتجي بنينه ولو تكوني اول مرة طيبتها في حياتك. اخواتاتي انا غنحيد هكا المعلقة، غادا ندير ايديا لان الله يخلي لنا ايدينا، بالايد دغيا يعني كتخلطي داكشي، كتدخلي البهارات ولا العطريه في الدجاج كيجي زوين. من بعد اخواتاتي غادي نزيد واحد الخويط ديال زيت العود فوق من هذا الشيء حتى كندخل فيه العطريه وندخل فيه لقامه ندخل فيه لقامه ودوك les sauces، عادة كنزيد فيه، نزيد فوق منه اخواتاتي واحد شوية ديال الزيت، سواء زيت بلديه او الزيت عادية كيف ما بغيتي. هنا اخواتاتي من بعد ما خرجتها من الفران، شوفوا هذاك la sauce ديال الباربيكيو اخواتاتي كيعطي واحد التحميره زوينة لا للبطاطا لا للدجاج، لان كيكون واحد شوية فيه النسمه ديال الحلاوة، ما كتجيش باينة اخواتاتي في الماكلة ملي كتكوني تاكلي ابدا واش كيجي باين، ولكن كيعطيك واحد التحميره واحد الجميره واعرة. هنا عندي هذا الروز غندير به غندير به la salade ديال الروز والطون، راكم عارفين اخواتاتي باقي ما وجدتهاش. المهم هنا قلت نشارك معكم هذا، ولا عجبكم.